مادام فرج روح. مينو وعمر سكوربيون. اسمه مينو. وطيشت الدخان. روح. اروح هاي. السلام عليكم اخويا، خويا مينو الكاميرامان، خويا عمار سكوربيون، خويا يحيى الرجال، ديما الرجال اخويا، ديما الناس تكبروا بها كبر بهم اخويا، هنا ولا اللي في الغرب اخويا، بركم عالي اخويا، من المكان ولا الزمان، حتى في بلاد العرب اخويا ديما. الموضوع تاع اليوم اخويا عدات اخويا حيراني انا والله العظيم، شعب يجيوني يكتبوا يمشوني بالخفه، والله هرت معاهم انا. هي بالك نبقى غير نخزر حاير والله حيراني. اني star internationale، افهموا الشيء هذا، internationale عالم كامل، يا والعالم مزعزعوا ومعايروا ومريبوا، وين تبانوا انتم؟ قول لي وين تبانوا؟ ها هم ناس امكانياتهم باللعب تاعهم حايرهم، وانتم ما كان والو تسمى هنا. ها إما لا ما كان لا خفه وتزرويز ومدام انا وساسو صحيح ونعرفوا كلش. شتي كيما البرمة تتخلى والطيب، كيك انا تخليت الطب ونعرف كلش الشعب من الاخر. كما يقول الانسان حل صفحة جديدة في حياته وعاود انسان حساباته. افهموا الشيء هذا، انسان عاود كل شيء. فهمتوني يا خويا؟ ما نطولوا ما نقصروا يا خويا، وعلاه وماشي بالمكشوف مع الناس يا خويا، بصراحة راحة ياك تشوف يا خويا. برش فيكسي في شبي وانترنت وفيديوهات وتصاور وعكس اخويا، اللي ما فهمتش هذا اللي تقرب داكس، والله اللي تقرب داكس يا خويا واحدة ما فهمتش والله العظيم حرد. وماذا بيا تكون غلطه لا خويا تجيني في البيرو في الميدان ولا تدخل فيسبوك قادر على النبوة شوف معاها اخويا كل شيء بالمكتوب. وماذا بيا اخويا نطيح في وحده تكون متيقنه من روحها ومركزه روحها، ما نحبش وحده خفيفة انا، خاطر ما تكون وحده خفيفة عندهم موسسه المشكلة ما عندهاش ثقة في النفس. درك انا اللي نهضر معاها هذه كي نهضر معاك تما نروح نديك ونجبد و ça dépend نروح يكتب بالمكتوب، وانا بلاد يعلم ربي يا خويا. ودرك ça dépend وانا بلاصة نمشي بالمكتوب الشيء هذا، وانا اللي ندهر ونجبد من الاخر. يا خويا واش نقول لك؟ نريبوهم يزعزعوهم ونحيروهم اخويا. اه يا سيدي. ولا خويا في البيرو في الميدان، وديما نشكروا الثقة تاع الشعب، ديما الناس تكبروا بيا، ديما نكبر بهم اخويا. يا خويا واش راح نقول لكم في الاخير اخويا، لي ماذا بيا اللي تكون غلطه لا، ونهضر على البنات اخويا دما الخفاف يجي الا فيكم انتما، انا شري عليا ديما نجرب اخويا، نصيحة لوجه الله هذه، كل انسان حر في تصرفاته اخويا. وماذا بيا انا كي تغلطي ما تجيناش تحمليني النتيجة تاع الغلطة تاعك اخويا. غلطتي اشربي الكاس، كاس المر اشربيه وحدك ولا تشربيه لي معاك، خاطر ما درتي حاجة برايك برضايتك ومقتنعه بالشيء اللي قاعدة ديري فيه. كل انسان ما لا يتحمل النتيجة تاع الغلطات تاعو اخويا، سواء راجل ولا مراة اخويا. من الاخر الدنيا دي اخويا قال لك كما تدين وتدان، شي اللي ديرو يرجع عليك اخويا. الحمد لله نضيف اخويا، طالعين من الشعب وراجع للشعب وعايش مع الشعب اخويا. كيف تحبها؟ كيف تحبها la qualité d'image؟ شكرا اخويا. La qualité d'image كيفاش تحبها؟ كيفاش تحبها؟